لعلوت أمرار حسراوي تيغراين إيرتران كمستراخوت أب إيرتران زمدبرم أمباسادراتن دبلوماسياتاتن سلام كبرات تخطاتلتي إيرينوس كميت وعلو بلو كم تلمت نعكم من مهر يزولكو حدشتن وانا وان بيدتات عزلكم مسألوه باقوم وقن لا يكوركم جميركم كسامو داتا مسايس نحن دولكو نابتو هلونا زرارة بنزعبا خواسلوكم كلوكو أبزي جزيزي عثمان الصالح منيستر ناي إيرتا مالتي أكيبو ني دبلوماسياتات ويناي وجه حكرات مالتي أكيبو استزاربو مالو اسكناب تملو فيديو خواسلوكم حويرنا نكاتاتل زرزر زينا منيستر عثمان صالح متصبصب صوبا ومسلاطا بيرتا زملكت مبرين محبرسب دبلوماسي بوم نتي مجلس استخدامات لغازيتኛ ሳሙኤል ሀብቴ ሚካኤል ዘዳሎ ዜናው ጸብጻባሎ ዳናይ ተስፋዝጊ ከተሩቢያ ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ አቶ ዑስማን ሳልሕ ኣብ ኤርትራን ዝመደበሮም ኣምባሳደራትን ዲፕሎማሰኛታትን ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ብፍሉይ ጸብጻቢ ሰብኣዊ መሰላት ኣብ ጉዳይ ኤርትራ ብዛዕባ ክቐርብ ዝጸንሐ ደዋኒ ጸብጻባት ዝምልከት መብርሂ ሂቡ ኣብ ተሃቦ መግለጺ ሚኒስተር ዑስማን ኤርትራ ኣብ ዝሓለፈ 14 ዓመታት ምስ ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላት ሓፈሻዊ ጉባኤ ሕቡራት ሃገራት ከምኡን ክልተኣዊ መስመራት ጽኑዕን መትከላውን መርገጺ ሒዛ ከም እተጓዕዘት ምስ ፍሉይ ጸብጻቢ ሰብኣዊ መሰላት ተኣሳሲሩ ዝተኻይደ ርክባት ግና ወታው ውጽኢ ስለ ዘይተረኽቦ ደጊም ኤርትራ ንተመሳሳሊ ዘይቅሩዕ ያገባባ ሰራርሓ ንምምጓት ዲፕሎማስያዊ ጻዓትን ግዜን ከም ዘይተባኽን ኣነጺሩ بتدغاغامي ናብ ኤርትራ ዘነጻጸረ በወግዓዊ መስመራት ፍሉያት ፖለቲካዊ አካላት ሕቡራት ሃገራት ዝርጋሕ ንሓደ ሸነኽ ጥራይ ዘሳሲ ዝንቡዕ ትረኻ ምስሊ ኤርትራ ኣብ ምድዋን ዝተጻወተ ተራዝ ጠቕሰ ሚኒስተር ዑስማን ብፍሉይ ጸብጻቢ ሰብኣዊ መሰላት ዝቐርብ ዘንቀደ ጸብጻባት ንውሽጣዊ ኩንነት ኤርትራ ዘየንጸባርቕ ጉጉይ ዓለማዊ ኣጠማምታት ዘተባብዕ ከምኡን ወፍሪ ኣብ ልምዓታዊ መደባት ዘተዓናቕፍ ከም ዝኾነ ኣገንዚቡ እቲ ሓቂ እዚ እንከሎ ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላት ናብ ግብራዊ ምትሕብባር ከምኡን ሃገራዊ ምምዕባል ዓቕሚ ሰብ ከቐንዕ ዝኽእል ዝነበረ ብሚልዮናት ዶላራት ንዝግመት ጸጋታት ሕቡራት ሃገራት ኣብ ዘይርብሕ ንጥፈት የባኽን ከም ዘሎ ድማ ኣስሚሩሉ ሚኒስተር ዑስማን ኣስዒቡ መንግስቲ ኤርትራ ኣብ መስከላት ልኡላዊ ማዕርነት ሓባራዊ ምክብባር زي متأتتاوا وشتاوي قدايات كمون أب حقنيا متحققاس تسرت تشركنت نزلوه صنعون وفوين مرقزي داقيمو أرقاقيتهم تساتفتي بوغانهم كم زبالنا يمبهار ركبات كون عرديت المفتار حقاز السلازخونة بقد سالك السرحالو سامحتينهم حرايكم بنا تقاتلتي إذا تقاتلوا وزيت قناحكم نزي إمسونيرو كابزي أبزي سمعكم واستفادة حسام زولكم ما بتاكم متاعكم متداولكم نبز قص الفيديو خواصلكم كله خاص ومدمجس أبزي جزيزي أبينا درجة بس يحكم زلو سور أيقونن مهنياتو بجودو أب الدوابة إذا كهد زلو كابزي بمقصد لما استفاد عليه حزبي نيرو خاب حزبنا بسراوي كاب سجلين كندا يجرو كابزي بمقصد لما أبزي لو ما عند مالتي استفاد عليه حلفتي أبدو تراقبهم استفاد عليه والثاني أحلفهم يزبح زلو بزخلنا بتمل الفيديو فوستكم حبير ناس كن كتاتل أمرار حسراوي تيغراين إيرتران كمستراخو وتفاليتم تيركب استجمرت صمدو حزبتا زيادة نمع مخان تجلي صلم قدم كبل بچمچمتا زغلات زنبره ركب أمرار حسراوي تيغراين إيرتران حزي بميدات الشعبية ناب زغلات صلو درجة بصحي ركب تيقدم أوارح أموغ حزبتا تيغراين إيرتران استجمرت صمدو استسيم ركب حزي ناب درجة أمرار حسراوي تشغاغير خمز ركب تحبيرم لسانا الشعبية زوصو حوريتا خمز ملكتو أموغ إيرتران تيغراين تجمير زولو زمدنا نمعماو عززت سراوي تيغراي مس عززت سراوي إيرترا ركبات أكايدوم اللهم زرزرتي استراحولو بوتان زتي وأجندان زينت صاروتهم حبريتاتات بخلتي وجن زركاو العلوت أمرار حسراوي زراخة بخمز نورجنا كي توصي حلفون اتيركم نتيب درجة أكتيفيستات كتيل دم حزبتها استجمرت صمدو زيادة نمعماونا بدرجة منجستات نمعباين برن مخفات خاون كم زخيل قمتات اللهم كمون أمانغو تيغراين منجس فيدرالن إنا معبل زخي زلو وطري ناو كنات انت تسقاقيرو من الباتون حابراو السقات مزخوان سرعات برسقنا بحبار نمكات خاون كم زخيل إنا تقلس يركب أمرار حسراوي تيغراين إيرتران قدم كبر ركبات يكايد خمز نورو وقعو زيكون حبريتاتات كوانت نبرون لسانا الشعبية قنا بزعبازي قداي سيبانا يفلتان نيران بقروا بر بحرين إيرتران مورار زهندز نبر سرعات برسقنا فلمان تيغراي بمن بركاح دحريونا بعسب زبل سلتحان سيس من قصاص مجمارو بزحات مرداتات يوم الكتم نزين بعواد ما مولو سراويتنا وسن تيغراي زتقع خوين قس بقس كتاباون بوليتيكاون عام تيغراي نمدقع دما كل عينت كلكلان كبان غير يركب صمدو كم عبي سقات غيرم زريو بوليتيكاون وتحدراون امرار حبل سغنا نحيلتات تيغراي امحرا ايرتران سودان بتناصل
ምውቃዕ ዝብል ከም መማረፂ ይጥቀምሉ ከም ዘለው እናተገለጸ እዩ። ራይ ጽቡቕ ክቡራት ተኸታተልቲ እዚ ክትከታተሉ ዝጸናሕኩም ናይ ምልክት ጽምዶ ጥራይ ዘይኮነ ጽምዶ ዘፍረዮ ኢኹም ክትሪኡ ጸኒሕኩም ብዝኾነ ኣብዚ ዝተፈለየ ሓሳብ ምዝህልወኩም ኣብ ቦታ ኮመንት ግደፉ እንዳበልኩ ክቡራት ተኸታተልቲ መቸስ ጽምዶ ብፍላይ ንብልጽግና ማዕረ ክንደይ ኣእምሮኦም ኣዘማቢዕዎም ከም ዘሎ ኩላህና ንፈልጦ ዘለና ሓቂ ብዝኾነ ክቡራት ተኸታተልቲ ናይ ልማዓንቲ ቪድዮ ዝረኣኹም መስል ነይሩ ተማሂርኩምን ተዘናጊዕኩምን ክትኮኑ ተስፋ እንዳገበርኩ ጽባሕ ብሓድሽ ቪድዮ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ንዓኹም ተመንየ ቻው